يلاحظ على عدد ليس بالقليل من الحجاج الإصابة بالسعال، وذلك بعد الجهاد الذي كانوا فيه في أداء هذه الطاعة العظيمة والعبادة الجليلة حج بيت الله الحرام. وإن لنرجو الله سبحانه وتعالى أن تكون هذه الإصابة وهذا التعب وهذه المعاناة رفعة في درجات الجميع وسببا لتكفير الخطيئات. وقد جاء عن النبي صلى الله عليه وسلم أحاديث عديدة تدل على أن المصائب كفارات، وأن العبد ما أصابه من هم أو غم أو حزن حتى الشوكة يشاكها إلا كفر بها من خطاياه. وجاء في هذا المعنى عنه صلوات الله وسلامه عليه أحاديث كثيرة. ولهذا ينبغي أن يحتسب هذا التعب وغيره من التعب في باب التكفير ورفعة الدرجات. وكذلك نسأل الله عز وجل للجميع الصحة والعافية والأمن والإيمان والسلامة والإسلام، إنه تبارك وتعالى ولي التوفيق لا إله غيره ولا رب سواه. نعم.